الرحبة. سخن داك الموتور سخن. يا وليدي يا وليدي على جيت ومرحبا، على سلبوني ومشي. خوتي المغاربه، مرحبا بكم. حطوا الخيام والموسم عمر عاودي مظهر العلام، وابا بارك مات الخايس حاتم. السلام عليكم. غنهضروا على دوك البنات اللي كيخدموا في القهوه، وكذلك غنهضروا على دوك الناس اللي كيمشيو للقهوه. باش كيجلب ال client ولا كيجيب بنات قاصرات. او كاين القاصرات خدامين في المقاهي في المغرب، بغيتي نكونفيرميو مع شي واحد اخر. كيستغلوا بنات القاصرات، خاصهم يتاخذوا حق فهادو اللي كيستغلوا بنات القاصرات. شحال في عمرهم اخويا هاد القاصرات؟ surtout القاصرات كتلقى عندي يلاه 20 عام. 20 عام اخويا راه ماشي قاصرة. كاينه اللي مرة كتبغي تخدم في قهويه بمثابة راجل. والنظرات اللي كيديروا على ديك البنت، وبالنسبة لهم كتبان لهم ان ديك البنت اللي كتخدم في القهوة مجرد واحد البنت اللي خارجه الطريق وباغا تدبر على راسها. زوفريه ما عندها لا اصل لا مأصل. ماشي البنات اللي ما عندهمش اصل هما اللي كيديروا هذيك الخدمه، هذيك الخدمة راه خدمة شريف، خلينا هما يقولوا لك. نساء يكسرن الحواجز الاجتماعية وجميع العاملات فيه نادلات. أنا أشجع كل امرأة أنه بهاي اللحظة تثبت وجودها، تسمى بالمرأة الحديدية. كاملين غير البنات والعيالات، وما كرهتش يكونوا بحال هاد البلايص بزاف à part اكادير، كاع المدن يكونوا قهاوي مخصصين للبنات باش يلعبوا، يتفرجوا في الكره، يلعبوا حتى يلعبوا كره، donc باش انهم يتفرجوا على راحتهم. راه كاينين بنات وعيالات شريفات كياكلوا لقمة ديال العيش من هذاك الشغل الشريف المحترم. يلا صحح كلامك. هي خدمة ديال قهوة خدمة شريفه، ولكن بالنسبة للاغلبيه ما غيتقبلهاش. هذه كتسمى strong independent woman. شكون هذا؟ السلام عليكم. ما تنساوش ديروا لنا like وتبارطاجيو لنا هذا الفيديو هذا الا كان ممكن. كيدخل واحد القهوة كيبقى فيها نهار كامل، فهمتيني، وكيتبسل على بنات الناس وزيد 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 وزيد. او النهار كامل هو جالس في القهوة وجالس كيتبسل على البنات، اش غيدير هذا؟ سير خدم وسير دير شي مشاريع، البنات هما يجيو لعندك يطلبوك. انت جالس النهار كامل وتما اش غدير بك اصاحبي؟ النهار وما طال جالس تما في القهوة شاد ليا كارو فمك خانز، اش غدير بك هاد المراة هادي؟ الصراحة ما عرفتش علاش قال ديك وزيد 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 وزيد. وكيتبسل على بنات الناس وزيد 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 وزيد. كتعرفوا حنا البنات الغوات والرجال، الرجال كيبغيو الصداع، donc لقينا راحتنا هنايا، كنغوتو كيما بغينا، كنهضروا كيف ما بغينا. اختي انت مازال راه لكم الدواء، هادو راه فاش كيتنوضوها في القهوة راه الجناوه، بنادم كيهرسوا ليه الدراع ديالو. بهذا الشيء مشاهدينا متابعي قناة شوف تيفي، وكما تلبية لنداء هذا الشاب مشاهدينا اللي كيقول انه تعرض لاعتداء خطير وهرسوه من يدو ودراعه بجنوي بسبب شجار في احد مقاهي الشيشة. عند شوفي مسكين هذا كيولى. فراه ما مطلوب منك والو من غير الدعم ب like او تعليق او partage. واش كتمشي للقهوة بعدا؟ هو الاول كتمشي للقهوة ولا لا؟ ويلي يا صاحبي واش هذا سؤال؟ القهوة راه معشوقه الجماهير. فاجأتيني صراحة. تيقول لك يرتشف كأسا من القهوة. واش كتمشي للقهوة اللي فيها ال serveur البنت ولا الولد؟ أنا كنمشي للقهوة اللي قريبة للدار. تنلاحظ هاد القضية في هاد la région ديال هنا، ديال la région ديال ال quartier populaire، نلاحظ بان تيخدموا الدريات بزاف. علاش؟ هذه كتجاره. لكن راه الشباب يزيز عليا ان الدريه بدا يشوف فيها لابسه داك اللبس، وكانه تيجي تيبرك في القهوة، تياخذ قهوة، تيبقى جالس ياخذ شي مشروب، يبقى يشوفها بغات كي غادا جاية، تدخل في التجارة، وما خصوش يكون هادشي. تصور دابا هادو تجي عندهم شي محجبة شي ملتزمة تقول لهم عافاكم بغيت نخدم، ما غاديش يخدموه. أقدم مطعم في منطقة راقية بالعاصمة الرباط على منع 4 محجبات من ولوج فضائه لحضور احتفال زفاف صديقتهن. و cliente محجبة جاية باغية تكونسومي، باغية تجلس وتكونسومي بحال عباد الله. رفضوا وطلبوا منها تغادر. حجة أن الحجاب ممنوع حفاظا على مشاعر زوار المطعم الأجانب. او دابا السياح غيجيو يفرضوا علينا حنا اشنو نلبسو في بلادنا. يرتشف كأسا من القهوة. أيام مصر الحلوة. الزمن الجميل يا واد. الله يرحمك يا طهطاوي. فين ايام رفاعة الطهطاوي؟ وزكي جمعة. مين زكي جمعة ده؟ وقاسم أمين. المقاهي التانية كانت متحفظة قوي، يعني دايما ان المثقفين هم طليعة الناس اللي بتبقى فيها شبه تحرر، فاحنا كان بتقعد معانا بنات، فاكتشفت مثلا ان في الندوة الثقافية كانوا بيمنعوا ان البنات تقعد معانا.